अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जामिया अब्दुल्लाह इब्न उम्मे मक्तूम पूना के नाबीना बच्चे माशाअल्लाह नाज़िरा क्लास में कुरान पाक की तिलावत करते हुए على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم وجاء السحرة فرعون قالوا